مساء الخير عليكم. vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. اليوم جيتكم بدو ريسيت. راح نديرو دي ميني لاير كيك ولا ميني entremets chocolat blanc avec un serre à l'orange وراح نديرو لي بول دو نيج. بسم الله نبداو بلا ريسيت. دونك الحاجه الاولى راني وريت لكم عندنا دو انغريديون باش تشوفوا لا ريسيت تجيكم سهله. دونك هنا عندنا كيما راكم تشوفوا نواد كوكو غابي، لازم يكون غابي. عندنا لو لي كونسونطري سكري كيما راكم تشوفوا نيسلي غلوريا. فوالا. الوغ بسم الله. هنايا وزنت لا نوا دو كوكو، عندي 180 غرام نوا دو كوكو و 270 غرام دو لي كونسونطري. نديرهم لي دو في ريسيبيون. هنا عندي لا فاني راهي مصفيه بيان سور. كي تشوفوني نحط لي زانغريديون ساك ديريكتومون بلا ما صفيتهم عرفوا بلي راهم مصفيين على لافونس. فوالا. هنايا نروح ندير لو لي كونسونطري كيما راكم تشوفوا. فوالا اني هنا وزنت 270 غرام دو لي كونسونطري هاي ليك، وشوفوا واش بقى لي في لابواط. فوالا ابوبري هكذا تبقى لكم، ونحطو كامل ونخلطو. فوالا. دونك في الاول نبداو نخلطوه جوست بلا ماغيز، ومن بعد نروحو نخلطو بيدنا باسكو لازم تخلطو بيدكم باش تعرفوا لا تكستور. وكيما على بالكم لا نوا د كوكو تشرب بزاف، دونك لازم اليدين باش نعرفوا. فوالا هكذا حتى تجيكم اون بول، حتى تقدروا ديروا اون بول في يدكم كيما راكم تشوفوا. دوك تشوفوا معايا نوري لكم كامل. فوالا هاي ليك، نقصوا منها شويه باسكو كبيره. فوالا بلوتو هاي ليك. كي دير لكم هكا معناتها سي بون راكم سوا تري بيان، كلش راه موزون. دوكا نروحوا نحكموا اون بالانس ونديروا فوقها ان كوبات. راني اون و ان راهي تخلطت اليوم. الوغ عندي هنا كيما قلت لكم درت نوا د كوكو في لو بول، وراح نوزنهم 17 غرام، ني بلوس ني موان. الا حبيتوهم يجيوكم يونيفورم، دونك انا حبيتهم 17 غرام نديرهم شغل قد لي شوكولا رافاييلو، درتهم 17 غرام. عيني ميزاني يعني على حسب واش شفت 17 غرام تجي بيان. دونك نتوما الا حبيتوهم كتر ديروا كتر، ولا حبيتوهم قل ديروا قل، مي ديروهم كامل قيس واحد 17 غرام كيما راكم تشوفوا فيا انايا. راني نزيد بشويه جوست باش تخرج لي 17 سوا ماشي 18، ماشي وحده 18 وحده 16 وحده، فهمتوني؟ فوالا. وشوفوا كيفاش يخرجوا لكم يونيفورم كامل قد واحد، كامل قيس واحد بلوتو. فوالا هاي ليك لا كونتيتي اللي تخرج يعني لي ميزور اللي مديتهم لكم. دوكا رانا رايحين نروحو نديرو لانسير ا لورانج. عندنا 200 غرام دو بوري دورانج. هنايا دوك نفهمكم دقيقه. نديرو 2 فوي دو جيلاتين، وندير نحط لا فوي دو جيلاتين، لي 2 فوي دو جيلاتين هادو نحطهم في الماء كيما راكم تشوفوا معايا. دونك هذيك لا بوري تاع لورانج اللي هدرت لكم عليها، هذيك سي اون مارميلاد ماما خدمتها لي ماما، و وانا رحيتها ميكسيتها بالبغا ميكسور باش تجيني اون بوري، فهمتوني؟ وخدمت بها زدت لها لا جيلاتين تولي لكم ان سير. فوالا هاي ليك. دوكا راح سخناها تري بيان باش نحطوا فوقها هذيك لا جيلاتين اللي راح نعصروها تري بيان، نحيو لها الماكسيموم، هذاك الماكسيموم من الماء ونحطوها ديريكتومون لداخل باش تذوب. فوالا كيما راكم تشوفوا، ونخلطوا تري بيان باش تذوب بيان. هاي ليك. دونك كيما انا درت لكم ان سير ا لورانج، تقدروا ديروه بالفروي اللي راكم حابين. انا كنت درت معكم فريز كراميل، شحال من خطره درت معكم. فوالا دونك اليوم درت لكم اورانج. هاي ليك عندي امول هنايا اون سيليكون، لا فورم تاعو كيما راكم تشوفوها. لازم انا على حساب لونترومي اللي حنديرو حبيتها تكون بهاد لا فورم، ونعمرهم هكذا. لازم ديروا هكا في لو مول، تخبطوه شويه باش تحبط باش يعاونكم. ونروح نحطهم في الكونجيلاتور قد ما يريحوا قد ما مليح، يعني باش كي ديموليوهم يجيوكم فاسيل. فوالا
دونك انا كيما شفتوني لا بيغي هذه ما زدتلهاش سكر بيان سور مخدومه بالسكر سي كلير. فوالا هنا نروحو نديرو لا موس او شوكولا بلون. دونك انا كنت خدمت معكم هاد لا موس مي نعاودوها. عندنا دو جون دو 100 مليلتر دو لي. هنا عندي دو شوكولا بلون 75 غرام باردون. عندنا هنايا 200 غرام دو كريم فريش. هذه لا جيلاتين اون بودر درتها في الماء. 4 غرام دو بودر دو جيلاتين مع 8 مليلتر دو و 17 غرام دو سكر. هاي ليك لا كريم فريش راني نوريها لكم 35% دو ماتيير غراس 200 غرام ولا مليلتر. نورمالمون هذا ما كان قلت لكم 17 غرام دو سكر نورمالمون سي بون. فوالا حنا سخنا الحليب. دوكا هنا دون ان ريسيبيون ندير لي جون دو مع لو سكر هذيك 17 غرام ونخلطو بلو فوي ديريكتومون. نخلطو سينو لي زو هادوك يطيبوا. فوالا تخلطو تري بيان هكا انرجيكمون. فوالا ونروح نزيد الحليب اللي كنت غليته كيما شفتوا معايا هكا بالعقل باش ما يطيبوش لي زو تانيت. بون اليوم لا ريسيت شويه تكنيك فيها شويه لي زيتاب فيها فايز مي معليش تجيكم البنه. هي صح. فوالا دونك هنا كيما تشوفوني دائما ندير بلا ماريز نحبط كامل لا كونتيتي باسكو كلش موزون. لو كان تخليو هذيك شويه هذيك في لي ريسيبيون اي تو ما تجيكمش لا ريسيت سوا. دونك هنا لا كريم انغليز كي ديروا هكذاك لو تري هذاك يبقى معناتها راهي واجده. هنا نزيد لو شوكولا بلون اي لا جيلاتين ولا لا ماس دو جيلاتين. هلا ونخلط تري بيان باش تذوب لا جيلاتين والشوكولا فيك لو لي هذاك راهو سخون. ديك لا كريم كيفاش وجدت هنا في دون ان ريسيبيون قلت لكم نحطوا لا كريم فريش ونروح نطلعها. لازم تكون بارده مليح باش تطلع. هاي ليك تطلع لكم هكذا. دوك نفهمكم حاجه ولا راكم حابينها نتوما ما تطلع لكمش بزاف تقدروا ما تطلعوهاش بزاف. دوك شوفوا دوك هناكم تشوفوا هاد النقاط البيضاء لازم تفهموني بيان. هاد النقاط البيضاء هادوما اللي يجيوكم الا راكم حابينهم ما يجوكمش نتوما ما تطلعوش بزاف لا كريم. انا بيرسونيلمون نحبهم كي يكونوا في لاموس نحبهاش تجيني نحب يجيني هذاك اللي فيه هذاك تاع شويه لا كريم تكون في الوسط. هذوك النقاط نحبهم انايا. نتوما ولا ما تحبوهمش ولا حبيتوها تجيكم اون موس نت طلعوا لا كريم شويه ما طلعوهاش فيرم كيما درتها انا. داكور ان شاء الله تكونوا فهمتوني. فوالا دوكا هنايا كيما راكم تشوفوا نخدم لا موس. كنت درت معكم لا موس بليزيور فوا دونك راكم تعرفوا تري بيان كيفاش نطلعوها مي حبيت نخلي معكم ليتاب ما حبيتش نحيها. هكذا نخلطوا دو باز اون هو من تحت للفوق حتى تطلع لا موس. هنا عندي دي زومبورت بياس كيما راكم تشوفوا درت لهم بابي فيلم هدايا باش نديرو ان ديمولاج ا لونفير. دوك تفهموني واش حبيت نقول. هنا عندي اون بوش وهاي ليك لا موس كيفاش وهام ليك لي زانسير ا لورانج كيفاش جمدو. فوالا هاي ليك شوفوا كيفاش نديموليوها فاسيلمون. فوالا هنا نعمر لي مول ولا لي زومبورت بياس كيما حبيتو نتوما. انا حبيت نديرهم في هاد لي زومبورت بياس نتوما ديروا وين تحبوا. كنت درت معكم ديجا دي زونترومي دي لاير كيك بصح ميني هادو ما درتهمش دونك حبيت ندير معكم حاجه جديده. فوالا هي او ديبي كنت حندير جوست لي بول دو نيج ما تقول pourquoi pas نزيد لهم معاهم اون دوزيام ريسيت اللي هي لي زونترومي ولا لي لاير كيك. هنا نروح نحط لانسير. شوفوا كيفاش لا يجي كي يجمد. تقدروا تزيدوا تخلوه يجمد اكثر راس نورمال مي هكا تقدروا تخدموا به كيما راني نخدم به انا وتحطوه في الوسط. بون لا كونتيتي هادي انا ما خرجتليش بزاف كيما راكم تشوفون. انا كنت حاسبه تخرج لي كتر مي فينالمون هادوك لي زومبورت بياس كبار. ومن باش نزيد ندير اون دوزيام فوا نعاود كاع واش درت سانسيرمون بيناتنا عجزت. دوك نتوما ديروا حسابكم ولا حبيتوا تزيدوا كتر يجوكم دي انفيتي ولا ليكم نتوما ديروا كتر. فوالا هاي لك كيفاش يكون لو ديمولاج
à l'envers. شوفوا تسخنوها جوست هكا بيدكم هكا لا ديروا شالومو ولا وطلعوا للفوق باش تجيكم تري نت وتحطوهم فوالا هكذا. نكملوا نفتحوهم كامل. حبيت نخليكم تشوفوا هاد ليتاب فوالا. ما قلت لكمش خليتهم باتوا 24 اور في الكونجيلاتور داكور. دائما نقول لكم لي زونطرومي لازم يباتوا. هنا نروح ندير لو تور كامل نديرو بلا نوا د كوكو باش نبقى في لو تيم تاع لي بول دو نيج فيك راح نشبح بهم دوك تشوفوا لا ديكوراسيون. دونك خليت درت لا نوا د كوكو شويه على لي كوتي كيما راكم تشوفوا. بون بيان سور كيما درت لكم شوكولا بلون تقدروا ديروا شوكولا اولي ولا شوكولا نوار. هنا عندي اون بوش درت لها شوكولا بلون باش ندير لا ديكوراسيون كيما راكم تشوفوا فوالا. بيان سور لا ديكوراسيون كيما تحبوا نتوما. دائما كي نلحق لهاد ليتاب نقول لكم هاد لا فراز كل واحد واش راه حاب. vous n'êtes pas obligé ديروا واش راني ندير انا. بيان سور انا ندير لكم لي زيدي وانتوما دبروا راسكم. انا نزيد ندير من الفوق كامل. تحبوا ديروا من الفوق كامل تحبوا ما ديروش كيما راكم حابين فوالا. ونزيد نسقمها هكا بلا سباتول كودي باش تجيني ليس فوالا. هنا عندي طلعت لا كريم فريش طلعتها اون شانتي ونروح ندير دي روزاس من الفوق كيما راكم تشوفوا فوالا. بيان سور هذه تاني ماشي لازم كيما حبيتو. تري بيان. دوكا راح نشبحوهم بلي بول دو نيج اللي كنا وجدناهم. هام ليك راني قسمتهم كيما راكم تشوفوا. هام ليك راني نوريلكم فيهم. قسمت الحبه على زوج باش ندير اون ديكوراسيون هكذا خفيفه فوالا. وكل وحده بيان سور دير كيما راهي حابه كيما نعاود نقولها لكم وقيل قلتها لا تخوازيام فوا في هاد لا فيديو. دونك هنا عندي لا فوي دور بيان سور اللي نحبها بزاف. كيما على بالكم لا فوي دور تجي بزاف شابه كي يكون لونطرومي بيض فوالا. ونشبحو هكا كيما راكم حابين على حساب لو غو تاعكم فوالا. سي بون. لا ريسيت راهي واجده. لي ريسيت راني درت لكم اليوم دو ريسيت ان شاء الله تكون عجبتكم يكونوا عجبوكم لي ريسيت. تسيوهم وتقولوا لي رايكم كيما العاده فوالا. سي بون سي بري فوالا. كملنا لا ريسيت. هاي ليك لا ديكوراسيون فينال وهاي لي كي قسمت لكم لونطرومي على زوج. شوفوا لانسير كيفاش يبان من الداخل. سيتي تري تري بون. جربوها ما راحش تندموا فوالا. ناجحه 100% ان شاء الله تسيوها وتقولوا لي رايكم. دونك جو فو لاس هنايا على بروشين ان شاء الله. انا قسمت لكم حبه باش تشوفوا تري تري بيان كيفاش تجي من الداخل. سلام.